اهلا وسهلا بكم، اهلا وسهلا بكم زوج مرات. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا، اقوى المشاريع في الصيف اللي تقدري ديريها في دارك. شوفوا، الله يبارك، ما شاء الله، هذه اختي ما شاء الله عليها تخدم les commandes. شوفوا واش راها دير. المهم صوتيت لكم direct لهاد البلاكار اللي جاني ال menuisier وخدم لي les étagères تاع البلاكار هاك هذا. روحوا تشوفوا، نحكي لكم التفاصيل، شحال قلنا وشحال خدموا لنا. كاينين اللي قالوا لي 500 الف يخرج البلاكار، وكاينه وحده قالت راني شريت باللي ورقة ولا une feuille تاع حطب بمليون وقسمتها وحدي وتعبت فيها. قلت للزوج انا راح سقسى شحال من واحد، كل واحد كيفاش يقول له. المهم البلاكار هذا النهاية تاعو بعد ما تمسح، الله يبارك، وراح نبدا نطوي فيه. هنا الصباح كي جا ال menuisier وراح خلى لي الدار في حاله، خلى هذيك الغبرة كاع. انا ما كنتش حساب لي يجيب مقطعهم ويركبهم direct، خاطر جا les mesures. لكن الكارثة كانت هنا، اما هو جاب هذاك اللوح تاعو، جاب هذيك اللي قطع بها وخدمهم لي في الدار مع الدوزان اللي كانوا محطوطين، الدنيا كاع ولات بالغباري. هنا قلت للاطفال الشجعان ارواحوا بدعوة الخير ونشري لكم العشية la crème، ارواحوا تعاونوني. قلت لهم هيا هيا، تحدي تحدي، خاطرش راجلي راح يدي في ال menuisier يوصل فيه. مالا قلت لهم هيا هيا هيا، تحدي، قبل ما يجي باباكم يلقانا قضينا عليها، يلقانا نقينا الحالة ولا تشعل الشعيل. هنايا كي في هذا من الروتين تاع البارح، كي تجي راح نرقد ندور على الكوزينة كاع، الى حاجة ماشي مغطيه، الى حاجة عريانه، الى حاجه، ونفهمهم وليداتي باللي الحاجة كي نخلوها ماشي مغطيه راه ياكل منها الشيطان، راه ماشي مليح. نظل نفهم فيهم ونقول لهم لي ياكل حاجة في الليل ولا يجبد الخبز ولا يجبد كاطو، ماذا بيكم يغلق الباطا. هادو نظل نفهم فيهم. المهم واحد قال لك نشرب الماء، واحد قال ناكل الدلاع. المهم نتوما ثاني مجربينها، كي تجوا رايحين ترقدوا كل واحد واش يبدا يقول لكم اعطوني ناكل، اعطوني نشرب. المهم كيفاش راكم دايرين مع وليداتكم؟ هنايا يا اخي قلت لكم ما عنديش الفريجيدار كبير، راني نحاول كل حاجة وين نحطها. الصباح مع صباح ربي نضنا، الله يبارك، جا الماء. قلت له هذا الشاطر روح تغسل معايا الزربيه، قلت له باش نوريك لصديقاتي تاع اليوتيوب. قال لي قول لهم يديروا لي like كي يشوفوني نغسل في الزربيه. حكها ورغونها، الله يبارك، ويمسح ويعاود يجبد هذاك الماء. لازم ما نكثروش الماء خاطر نعاودو نشلوها في البالكون. الرغوه الخفيفة نديروها لداخل وفي التشلال نشلوها في البالكون. هذا حال الباطيمات. هنايا جيت نهضر مع وحده اللي قالت لي راكي تكذبي، كيفاش انتي في دارك وجارك يطلع عليك؟ خاطرش الفيديو اللي فات درت لكم ولا في وحده من القنوات تاعي هذه ولا الاخرى، قلت لكم باللي انت تدوش من كوارث تاع منازل العدل، انت تدوش وجارك يطلع عليك. قالت لي بركاي ما تخرطي علينا، كيفاش جارك يطلع عليك؟ والله العظيم غير حقيقة ماشي. قالت لي كاش نهار شفتي جارك يطلع عليك؟ قالت لي اصلا جارك ماهوش فارغ شغل باش يطلع عليك. يا اختي ما قلت لك جاري ولا جارتي راهم فارغين شغل باش يطلعوا عليا، بصح قلت لك من كوارث تاع المنازل وتاع الخدمة هذو تاع les travaux اللي داروهم، النافذة تاع ال salle de bain حاشاكم دايرينها الطل في البرة. لكن الجاره دوك نوري لكم نفهمكم مليح واش راني نقصد. شوفوا رغونت لافابو، الله الله، شمخت الحوايج البيوضه بالصابون والجافيل، قطرة تاع جافيل، وحكيتهم بصابون الحجرة باش يخرجوا لي. ضربت غسله كاع لهذاك ال faïence اللي مازال باهت، مازال لونه باهت، راني نحوس له على produit. الارضية يا اخي قلت لكم لقيت لها ال produit هذاك الرائع اللي كي الحسنة، ان شاء الله ان شاء الله ما ياثرش من بعد على la dalle de sol، خاطر النوعية تاعها ثاني كما كان. شوفوا الحطه، شوفوا الرغاوي، شوفوا الزرزيق، شوفوا شحال نحبوا الماء حنا الجزائريين. هنايا رغونتو مليح مليح. كان راسي يوجع فيا وكنت vraiment تعبانة، لكن لازم نهار اللي يجي الماء لازم تنوضي ولازم ترفدي روحك ولازم ديري شغلك. حتخليهم بلا ما وتخليهم بلا غسيل. تدوشوا دراري، نقينا الحالة، قلت لهم تدوشوا باش نعمروا هذا ال baignoire. اللي توشيها في هذه الدار تلقايها طايبه. Pourtant jamais تسكنت، والله غير grave، دار jamais تسكنت لكن طايبه طايبه، الحيوط طايبين راشيين، طايبين معناها راشيين. هنايا هاد ال baignoire كي تطلعوا تدوشوا فيه تحسوه fragile، تحسوه شغل ماهوش راكب مليح، ماهوش راكب على اساس ثابت ولا. المهم هنايا روحي نوري لك يا لاله اللي قلت لك جارك يطلع عليك. هذه هي النافذة تاع ال salle de bain مثلا. شوفوا لي ال plafond والحيط كيفاش راه داير. مثلا هذه هي النافذة تاع ال salle de bain، رانا مخلينها مفتوحه، ها هي وراها امامك الجاره، هاني مخليتها مفتوحه. ما قلتلكش تدخل ليا تطلع عليا وهي مغلوقه. كي تكون مفتوحة الطاقة تاع ال salle de bain، الجاره راهي وراها تنشر في الحوايج. شوفوا البالكون تاع الجاره تنشر في الحوايج، ما هيش تنشر بصح شوفوا راهم ينشروا برا الحوايج تاعهم ولا يطلوا ولا توقف في البالكون تاعها يقابلها ال salle de bain تاعي. هذه الخدمة اللي ماشي مليحه. وانا ثاني البالكون تاعي يقابل جيراني اللي لتحت، الجيران اللي الفوق. شوفوا هذيك اللي الفوق مقابلتني، وانا الجهة منا نطل على هذيك الجاره اللي لتحت. شوفوا هذيك الجاره كيفاش هي غطاتها، بصح واسفاه على هذه الخدمه. وين راهم les ingénieurs؟ وين راهم les architectes؟ تخدم plan كيما هاك، normalement توخر شوية النافذة من هي ولا دير نافذة صغيره، ولا علاه نافذة كبيره؟ حتى هاني نوري لك بيا اللي راكي قلتي لي تكذبي. لا حول ولا قوة الا بالله. اكره حاجة عندي واحد يقول لي تكذبي، خاطر علاه نكذب؟ ما عندي علاه نكذب يا اختي. ان شاء الله تعاودي تشوفي الفيديو ونقول لك باللي ما عندي علاه نكذب يا بنتي. هنا طريشناتي شمختهم بصابون الحجرة والجافيل وراني نغسل فيهم. شحال نحب الرغوان بصابون الحجرة وننشرهم. دار لي سلك تاع نشير كي جا ال menuisier يخدم لي، قلت له ثقب لي سلك تاع نشير في البالكون تاع الصالون. شحال توحشت ننشر في السلك وننشر في ليتساع وكلش. ها خرجوا يولولوا هذوك الطراشن، الا وحده اللي بقات لي فيها الكحوليه راني بعدتها حنرميها. نشلل ونعاود نشلل، الارض راها نقية، راني درت فيها ال produit. ما تقولوليش حطيتي طراشن في الارض يا اخي، كل حاجة نلقاو عليها تعليق. المهم même اللي علقوا لي تعليقات سلبية نتقبلهم بصدر رحب ونحب نجاوبهم ونحب يبقوا في قناتي، ما عنديش مشكل. فهمتوا؟ ليكش ما تقول ولا تخرج للعيب ولا كش ما تهدر هضره ناقصه، اكيد bloque ونتهنى منها، مانيش ملزومه انها تشوفني وتعلق لي. المهم نكمل لكم la suite تاع la commande هذه تاع العرس اللي اختي دارتها. بسم الله ما شاء الله. Dommage جينا بعد عليها، كراها كل يوم تبعت لنا حبيباتي يتقوتاو بهم الدراري. المهم اختي هذه بدات الله يبارك من الصفر واسست روحها وطلعت روحها. كانت غير كيما تخرجت العام تاعها الاخراني تاع الجامعة ودارت مشروع الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. نتلاقاو حبيباتي في فيديو اخر. الا راكم مهتمين نحكي لكم على اختي كيفاش دارت المشروع تاعها وكيفاش طيبت وكيفاش كبرت ولات تبيع للعراس وتخدم les commandes كبار، تخدم les gâteaux، قولوا لي نشارك معكم. مع السلامة غالياتي.